السلام كبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا هاد la vidéo هادي، الفيديو ديال اليوم غادي نوريكم مشتريات ديال SHEIN. انا طلبت يعني ال matching، ها هو انا غادي نشارك معكم. حاولت انني ناخذ كل صباط بهذا ديالو، السويك ديالو. نوريكم l'article الاول باش هكا ما نطولش عليكم الفيديو. هانتوما شوفوا لي الكيات، ما يمكنش. شوف كيجي مع هاد ال bandoulière هذا، شوف واعر واعر. شوفوا كيفاش دايرة الخدمة، شوف واعر هذا. خديت معاه الصباط نيت في نفس اللون، واحد l'escarpin في نفس اللون ديال الصاك في الخضيضه. نجبدو لكم، شوفوا لي الكيات. شوفوا هذا الثوب ساطان باش تكونوا عارفين كيفاش داير ال talon ديالو. هانتوما وهذا perlé، شفتوا بال perlage واعر ما يمكنش. شوفوا لي الكيات، شوفوا هذا مع هذا، المناسبات، الحضور باقل الاسعار. وخديت pièce اخرى في اللون الكحل. انا هذاك غير كنتسنى انا ال order امتى يوصلني. شوفوا لي كيجيب هذا البابيون هذا perlé، شوفوا لي. واللي حبيت فيه هو هذا ال design هذا ديال ال talon. شوفوا لي هذا ال design كي داير واعر واعر، حبيت. كيجي بحال هكا، وهذا كيدور على الرجل بحال هكذا. شفتوه اكثر من رائع. خديت معاه واحد السويك، بلاتي نوريه لكم فين هو. ها هو هاد ال sac هذا البنات، راه بحالو كاين في برادا، راه خو طبق الاصل، طبق الاصل. شوفوا لي السويك، حبيت. شوفوا باش نقربوا لكم وتشوفوا. ها نتوما شفتوا ال perlage، راه ماشي دوك les strass اللي كيلصقوا ب la colle ولا لا، هذا حجر مرصع. انا تنقربوا لكم مزيان باش تعرفوا. هذا كاين خوه كاين في برادا، وخوه كاين في زاغا. خديتو على ود هذا. شوفوا لي هذا مع هذا، شوفوا لي يا سلام، حبيت. خديت عاوتاني في الكحل، ها انتم شوفوا لي حتى هذا الموديل هذا اللي غادي نوريه لكم راه كاين في ال brand ديال شانيل. ها هو، شوفوا لي حبيت. شوفوا الجلد ديالو شو كي داير. حاجة الفرق اللي ما بينه وبين شانيل هو هاد اللوغو هنايا. هنا في شانيل دايرين اللوغو ديال شانيل، في ديال SHEIN دايرينو عادي بحال هكا باش ما يجيهمش شي مخالفة ولا شي حاجة. واعر ما يمكنش، زوين. شوفوا كيجيب هاد ال bandoulière هذا ديالو، الا بغيتو بحال هكا تعلقوه، كيجيب ال sachet ديالو، زعما غزال، حبيت. اولا كتهزوه بحال هكذا، انا غالبا غنهزو غير بحال هكا. خديت معاه واحد الصبيبيط ما يمكنش، ال iconic piece عندي انا، بلاتي نوريه لكم. ما يمكنش ما غاديش تحبوه، لانه هاد ال design تدوروا عليه في السوق كامل ما غاديش تلقاوه ابدا. انا نبصم لكم عليها، ما غاديش تلقاو هاد ال design هذا نهائيا، حاجة اللي ما كتعاودش. وكاين في الالوان، كاين في الابيض ديالو، في ال bordeaux، mais انا حبيت ال noir ديالو. شوفوا دابا هذا ما تقولوش غادي تلقاوه في السوق ابدا. شوفوا لي كيفاش دايرة هنا الخدمة، كيجي هنايا carré ماشي pointu. شفتوا هذا le talon ديالو كتجي هنايا، هذا غير décor design je pense. لا ها هما سكراتشات كيت. شوفوا كيفاش داير، حبيت هذا. داك الكحل خديته على ود المناسبات والعرايض، هذا خديته على style ديال العبايات، style ديال الخروج اليومي. شوفوا لي كيفاش داير واعر، حبيت ال matching ديالو. دابا غندوزو لاخر وقيله حاجة، اللون trendy ديال هاد العام وديال داك العام اللي هو ال burgundy اولا البوغدو اولا دم الغزال. خديت فيه جوج ساكان. حيت tellement انا حبيت هذاك اللون. هانتوما شوف هذا الجلد اللامع. خديت، علاش خديت جوج؟ خديت واحد جلد لامع وخديت واحد جلد بحال ديال الحنش. هانتوما هادي الا بغيتو، ها هي على حسب العبار ديالكم اللي بغيتو كديروه داكشي. هانتوما شفتوه، وكيجي معاه واحد ال bandoulière بان ليا قصير، ها هو، يعني الا بغيتو تهزوه غير قصير. هانتوما شوفوا الداخل ديالو كيفاش داير، صراحة واعر، la qualité ديالو غزاله ما يمكنش. وكنت خديت واحد l'accessoire معاه، المهم خليته انا مع les parties ديال les accessoires باش نشاركو معكم من بعد. المهم انا خديته على ود هاد ال sac هذا، هو هذا. ها انتم شوفوا لي الموديل هاد ال sac. والثاني اللي قلت لكم خديت، يعني الجلد ديالو ماشي لامع، هو هذا. هذا ما كيتعلقش وقيله، هذا كيتهز بحال هكذا مع les trenchs، كيجي واعر. trench في الباج ولا trench في اللون ديال الخزي غيجي معاه خطير. كيتهز بحال هكذا، شوفوا. لا، فيه هذا، شو يعني الا بغيتو تهزوه بهاد ال bandoulière هذا تهزوه. نوريكم ال bandoulière من عن قرب باش يبان لكم. ها انتم شوفوا كيفاش دايرة، واعر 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 واعر، حبيت. شوفوا les bandoulières، شوفوا les bandoulières، ولا كتهزوه غير بحال هكذا، تيجي عامر وكتهزوه هكا هكا، تيك تيك تيك. والله الا الصراحة حبيت. خديت معاهم واحد الصباط، ولكن je pense حتى هو لامع، حيت هذا غير كنت لقيته في la promo خديته، ما كنتش عواله عليه. اما انا كنت خديت هذا وخديت معاه الصباط زعما matching، يعني غنكون غالبا خديته حتى هو جلد اللامع. يعني تقطعت ليا البلاستيكه وانا كنبغي نحتفظ بهم، كينفعوا صراحة البنات للسفريات. هاد les plastiques هادو غير احتفظوا بهم، ما تلوحوهمش، لانهم vraiment كينفعوا للسفريات. يا سلام، شوفوا لي هاد الكياته هادي حبيت، كتجي بحال هاد ال broche ديال غوتشي تقريبا، شفتوه كيجي واعر. شوفوا هنا ال design ديالو كيفاش داير، هنا الكعب ديالو الجلد ملمع. مهم غادي يجي مع هاد السويك هذا، غيجيه رائع. شوفوا ال matching between them، والله الا رائع، حبيت حبيت حبيت. المهم البنات هادو هما les articles اولا حاولت انني نشارك معكم يعني تنسيقات ديال ال sac والصباط من SHEIN. صراحة طلعوا واعرين وزوينين. عندك واحد اللي شوية ماشي مريح من خلال ال talon ديالو، هو je pense هذاك اللي وريتكم الاول، والله ما عقلت عليه. الخضر هذا الوحيد اللي ماشي مريح، ولكن ماشي ديال تمشي به، تلبسو طلع طوموبيل تبرك في الحضور، ما تنوضش تشطح، تبرك في هذاك المناسبة او هذاك الحضور وترجع في الطوموبيل وتعاود تدخل للدار. المهم حيت ال talon ديالو ماشي مريح، ولكن ال design ديالو غزال غزال. المهم انا حبيت كاع les articles. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، واي article حبيتو كيف ما العادة خليو ليا في التعاليق واش بغيتو ال code item ديال اي article بغيتو، ونخليه لكم في التعاليق اولا في صندوق الوصف. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، وان شاء الله نتلاقاو فيديو اخر.